السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو تلقاكم بالصحه والسلامه ان شاء الله يا ربي. جيتكم اليوم فيديو ساهل ماهل وزوين. بالنسبه لي اليوم غنصاوب لكم واحد الكيكه سهله وبسيطه. هي هاد الكيكه هي اللي تنسميوها في الزمن الجميل المسكوته، راك كلشي عارفه واي دار مغربيه راه تتصاوبها. المسكوته تنحتاجوا ليها 4 ديال البيضات. انا نعطيكم المقادير ديال 4 البيضات، ممكن ديروا 3. هنا عندي البيض متوسط الحجم، دايره 4 البيضات. تنضيفوا ليها واحد الكاس ديال الياغورت، اي ياغورت عندكم متوفر، الا كان العقد يكون احسن. المهم انا درت هذا هو اللي كان عندي في الدار. غادي ناخذ هذاك الكاس، ديما هاد المسكوته هذه تنعبروها بالكاس اللي خوينا منه الياغورت، هو باش تنعبرو. هنا عمرته بسكر سنيده. تناخذوا كاس في العبار، كاس، وتنضيفوا عاوتاني كاس ديال الزيت، نفس الكاس ديال الياغورت هو باش تنعبروا حتى الزيت حتى هي. ضفت كاس ديال الزيت. صافي، وتنسموا بالفاني او لا اي حاجه بغيتو تنسموا بها. بغيتو ديروا الحامض محكوك، قشور الليمون محكوك، تناخذوا غير داك القشره الفوقانيه تنحكوها في الحكاكه وتنسموا بها، او لا اي منسم الا عندكم شي حاجه اخرى من النكهات راكم تديروها. انا درت هنا الفاني، درت 2 ساشيات باش هكا تكون ديك النكهه مركزه. ملي تديروا وحده راه تتعطي بحال قلتي ناقصه داك لوغو ديال الفاني تيكون ناقص، من الاحسن نديروا 2. صافي، هنا تناخذ هذاك الخليط نخلطو مزيان، نحاول نخلطو حتى يولي بيض. انا خلطته غير بيدي، يعني ما خداش مني وقت طويل، خلطته غير بيدي هكا حتى ولا على هذا الشكل هذا، باش كاع دوك العناصر يندمجوا. تنعاودوا نرجعوا لنفس الكاس باش تنعبروا، غادي نعبروا به الدقيق. بالنسبه ل4 ديال البيضات، تيهز ليا 3 ديال الكيسان ديال الدقيق بالعبار. درتو 3 ديال البيضات، غادي ديروا 2 كيسان ونص ديال الدقيق. هذا هو العبار ديال هاد الكيكه هذه. 3 ديال الكيسان ديال الدقيق في 4 البيضات، 2 كيسان ونص في 3 ديال البيضات. صافي، وتنضيف، انا ضفت 2 كيسان هنايا، وغنخوي عليهم هادوك الخمارات، 2 خمارات ديال الحلوى. المهم صافي، وتنخلطوه غير مع دوك 2 كيسان هو الاول. عاد الكاس الثالث تنضيفوه شويه بشويه باش هكا تنكونوا متاكدين من العبار ديالنا، ما تجيناش ديك الكيكه عاوتاني قاصحه او لا مدقسه او لا. تناخذوا داك الكاس الثالث وتنعبروا، حيت بعض المرات ثاني تيكون داك الدقيق تيتشرب. تتعرفوا العبار، تتخويو داك الكاس الثالث شويه بشويه وانتم تتخلطوا. وبالنسبه لواحد الحاجه اخرى، واحد الاضافه لهاد الكيك ما كانتش تدار مؤخرا، ولينا تنديروها، تتعطي واحد الطراوه للكيك اللي هي الخل. تناخذوا واحد المعلقه ديال الخل. انا نسيت ما ضفتهاش في الاول، خليتها حتى الاخر، نسيتها وضفتها في الاخر. ديك المعلقه ديال الخل تتعطي واحد الهشاشه وواحد الطراوه لهذيك الكيكه، تجي من داك الشيء الرفيع. المهم انا ضفت هذيك المعلقه ديال الخل وغنخلط كل شيء. راه كاينه الخميره كي قلت لكم، ضفتها مع الدقيق. الدقيق راني غربلته من قبل وحطاه حدايا، دايره الكميه اللي قداني وتنعبر. كيف شفتوا راه هزات ليا 3 ديال الكيسان. وبالنسبه للكيك باش تعرفوا الا كاع ما عبرتوش، بحال دابا انا تنعبر عيني ميزاني، ولكن فاش بغيت نصور راه حطيت العبار حدايا. باش تعرفوا هذاك الكيك واش القوام ديالو مزيان، تديروا ديك 8. الا بقات ديك 8 باينه، راه الكيك هي هذيك. صافي، تبقى غير واحد ثانيه هكا وتمشي. صافي، انا خديت هذا المول هذا، نتوما اي مول تفضلوه غادي ديروا به، سواء هذاك المثقوب او لا هذا، راه تيجي زوين. حيت راكم عارفين هذه مسكوته، تندهنوه بالزبده والزيت، الزبده والدقيق او لا الزيت والدقيق كما درت انايا. صافي، من هنا درتها في الفران. درتها على درجه حراره متوسطه، حطيتها شعلت عليها لتحت، درتها في الفران ديال الضو، الفران ديال الغاز نفس البلان، تشعلوا عليها لتحت وتنقصوا البوطه 20 دقيقه 25 دقيقه راه تتكون واجده. راني جبتها من الفران هكا محمره. اون فوا تتبان لكم صافي طابتو، خاصها غير شي تحميره من الفوق، تتشعلوا عليها الفوق. الا زدتوا ديك 5 دقائق من فوق 20 دقيقه راه تتلقاوها محمره كامله. صافي، انا كي قلت لكم قلبتها وخليتها على الظهر ديالها، وخديت موس كرط ليها هذاك الدقيق اللي كان زايد، خليتها هكا زينتها غير من الفوق. بالنسبه للتزيين راه ممكن تزينوا باي حاجه عندكم. انا خديت هنا دانيت ديال الكراميل
تيعجب الوليدات. درت دانيت ديال الكراميل وخديت واحد طونيك غير دقيتها هكا في القاعد ديالها ودردرت عليها من الفوق. المسكوته ديال الزمن الجميل كانت تزين بالكوفيتير المربى وشويه ديال الكوك او لا كاوكاو الا كان عندكم. بالنسبه عاوتاني للتزيين يا اما دانون واخا ماماش دانون وشي حاجه اخرى للتزيين بحال الشكل ديال الفيرميسيل او لا. المهم التزيين تيبقى اختياري. كيف شفتوا انا شديت هذيك الطونيك دقدقتها غير في القاعده ديالها وزينت بها هكا راها تجي زوينه. المهم هذه الكيكه ديال يوميا ديال الدراري خرجوا من المدرسه ديال لانش بوكس بغيتو تصيفطوها مع وليداتكم من المدرسه. المهم راه تجي فنه، جربوها غتعجبكم. نتمنى ان شاء الله ديروا لي متابعه، ما تنسونيش بالمتابعه في مواقع التواصل الاجتماعي. وبالنسبه للتعاليق خليوا لي تعاليقكم وواحد اللايك، وتنشكركم بزاف وشكرا لكم على المتابعه.